مرحبا بكم في صحة ماك. موضوعنا اليوم هو الشخير. في رايكم الشخير عنده سبب واحد رئيسي؟ هادشي خطأ. الشخير هو ظاهرة تزعج الناس بزاف كي يكونوا راقدين، سورتو الناس اللي يكونوا قدامهم، وتعد سببا رئيسي لحدوث الأرق وعدم الحصول على النوم الكافي. يحدث الشخير نتيجة الانسداد الجزئي في المجرى الهوائي، يعني النفس ما يجوزش مليح. الشخير عنده أسباب بزاف، منها انقطاع تنفس أثناء النوم أو انسداد المسالك الهوائية، انحراف الحاجز الأنفي، تضخم الأنسجة داخل الأنف ولا وجود الزوائد الأنفية، قلة النوم تاني تعتبر من الأسباب اللي تؤدي إلى الشخير، السمنة وتراكم الدهون في الجسم، وجود مشكلات صحية في الأنف ولا الحلق ولا الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا. قد يتسبب النوم على الظهر أيضا في الشخير. تاني ممكن أن تكون للشخير عوامل وراثية، كما باغ اكزومبل الحلق يكون ضيق ولا يكون هناك الإنسان عنده تضخم في اللحمية، التقدم تاني في السن وتناول الأدوية المهدئة واللجوء إلى التدخين. هاد الأمور تاني يديروا الشخير. الشخير عنده أعراض بزاف: توقف التنفس مؤقتا أثناء النوم، النوم المفرط في النهار، صعوبة التركيز، الصداع الصباحي يعني الواحد ينوض براسو يوجع، التهاب في الحلق عند الإنسان كينوض، النوم غير المريح يعني واحد ما يرقد بصح ينوض تعبان، ارتفاع ضغط الدم، الشعور بألم في الصدر في الليل، ويكون الشخير مرتفع للغاية حيث يزعج الشريك ولا الإنسان اللي يكون نايم في نفس الغرفة ولا اللي يكون قدام شخص اللي يشخر. لعلاج الشخير عليكم بممارسة الرياضة، لازم تنقصوا الوزن نتاعكم مما يقلل من الأنسجة الدهنية اللي كاين في الجزء الخلفي من الحلق. احرصوا كما نوصيكم في كل حصة تحبسوا وتبطلوا التدخين نهائيا. عدم النوم على الظهر، مي ارقدوا على الجنب، وعالجوا احتقان الأنف ولا حساسية الأنف باش هكذا تخلصوا من الشخير. ارفدوا راسكم على الوسادة كي تكونوا راقدين، ويوجد أنواع من الشرائط اللي تلصق على الأنف كي تكونوا راقدين. هاد الشرائط تعاونكم على التخلص من الشخير. لحقنا لنهاية عدد اليوم، إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا من المعلومات اللي مدينا لكم. إلا حبيتوا تعودوا تشوفوا الحصة تاع اليوم تصيبوها في الصفحات الرسمية لقناة النهار، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في صحتكم وسلام.